هيا برا، السلام عليكم. باهي، انا كما عرفتوني كاميرا. باهي، هذا اول فيديو باش نهبطو انا، واول فيديو باش نهبطو لل public وللرابرات وللي يعملوا في ال réaction ات. باهي، بالنسبة لل freestyle متاع يا مدام، هذا راهو كمين للرابرات وكمين لجماعة ال réaction وكمين للفانات زاد. باهي، يا مدام، انا يعني شفت ال réaction ات، واحسن réaction عجبتني متاع صابر ستكات، وبعد نحكيو عليها علاش. باهي، بالنسبة علاش هو كمين؟ هذايا كمين للرابرات التوانسة اللي نساو القضية ونساو الشارع ونساو يحكيو على اللي قاسي فيه الشباب ونساو بيعان المخدرات قدام lycée ات ونساو اللي يصير في الكليات ونساو الدنيا الكل، وكبشوا في بعضهم، انت بيك، انت عليك، فهمت، انت برويطه وانا صاروخ، واسرائيل عنينا تقنبل وهو جايب زوز فروخ حرام انهم يكمبل. المهم، به. انا ما كلاشيتش بسيكوام شخصيا، انا كلاشيت الرابرات الكل نتاع تونس باش يرجعوا للقضيه، اللي هي القضية شنو؟ اللي هي الشارع وقعنا والدنيا الكل، ويلزم تحارب على روحك وتحارب على حق ولادك نهار اخر، وانتم كبشتوا في الكاشيات والمحلات وكل غازيك. به، المهم، لا اله الا الله محمد رسول الله. انا قلت لكم انا كلاشيت الرابرات الكل كيفاه؟ لا كرة على البار تعرفوا شكونو، لا ارجع للفار تعرفوا شكونو، لا تقول لي لا غار، الخ الخ الخ. المهم، انا كلاشيت الرابرات الكل، واي واحد عنده الجرأة باش يتاكيني، انا متاكد اللي انا باش نحيه من الخدمه، ولاد حومته صغار باش يوليو ويضربوا فيه بالحجر، وباش نعمل له فوضى في حومته، وانا من انذر فقد اعذر. يعني نهزه للحد، نحط له ساق في تونس وساق في الجزائر، نعمل له حاجة خايبة ياسر، ما يلقاش من يشكي لا في تونس لا في الجزائر. مريقلين. بالنسبة للفنات اللي تسب، بطبيعتي نعرفهم، جيل نعرة، لا حشمه لا جارة، عادي عشيخة يتمصرف من قعرة، génération تفركح تضرب له لغة يركح. وعليكم السلام. هيا برا، السلام عليكم. باهي، انا كما عرفتوني كاميرا. باهي، هذا اول فيديو باش نهبطو انا، واول فيديو باش نهبطو لل public وللرابرات وللي يعملوا في ال réaction ات. باهي، بالنسبة لل freestyle متاع يا مدام، هذا راهو كمين للرابرات وكمين لجماعة ال réaction وكمين للفانات زاد. باهي، يا مدام، انا يعني شفت ال réaction ات، واحسن réaction عجبتني متاع صابر ستكات، وبعد نحكيو عليها علاش. باهي، بالنسبة علاش هو كمين؟ هذايا كمين للرابرات التوانسة اللي نساو القضية ونساو الشارع ونساو يحكيو على اللي قاسي فيه الشباب ونساو بيعان المخدرات قدام lycée ات ونساو اللي يصير في الكليات ونساو الدنيا الكل، وكبشوا في بعضهم، انت بيك، انت عليك، فهمت، انت برويطه وانا صاروخ، واسرائيل عنينا تقنبل وهو جايب زوز فروخ حرام انهم يكمبل. المهم، به. انا ما كلاشيتش بسيكوام شخصيا، انا كلاشيت الرابرات الكل نتاع تونس باش يرجعوا للقضيه، اللي هي القضية شنو؟ اللي هي الشارع وقعنا والدنيا الكل، ويلزم تحارب على روحك وتحارب على حق ولادك نهار اخر، وانتم كبشتوا في الكاشيات والمحلات وكل غازيك. به، المهم، لا اله الا الله محمد رسول الله. انا قلت لكم انا كلاشيت الرابرات الكل كيفاه؟ لا كرة على البار تعرفوا شكونو، لا ارجع للفار تعرفوا شكونو، لا تقول لي لا غار، الخ الخ الخ. المهم، انا كلاشيت الرابرات الكل، واي واحد عنده الجرأة باش يتاكيني، انا متاكد اللي انا باش نحيه من الخدمه، ولاد حومته صغار باش يوليو ويضربوا فيه بالحجر، وباش نعمل له فوضى في حومته، وانا من انذر فقد اعذر. يعني نهزه للحد، نحط له ساق في تونس وساق في الجزائر، نعمل له حاجة خايبة ياسر، ما يلقاش من يشكي لا في تونس لا في الجزائر. مريقلين. بالنسبة للفنات اللي تسب. بطبيعتي نعرفهم جيل نعرة، لا حشمة لا جارة، عادي عشيخة يتمصرف من قارة، génération تفركح تضرب له غيرك. وعليكم السلام. هيا برا، السلام عليكم. باهي، انا كما عرفتوني كاميرا. باهي، هذا اول فيديو باش نهبطو انا، واول فيديو باش نهبطو لل public وللرابرات وللي يعملوا في ال réaction ات. باهي، بالنسبة لل freestyle متاع يا مدام، هذا راهو كمين للرابرات وكمين لجماعة ال réaction وكمين للفانات زاد. باهي، يا مدام، انا يعني شفت ال réaction ات، واحسن réaction عجبتني متاع صابر ستكات، وبعد نحكيو عليها علاش. باهي، بالنسبة علاش هو كمين؟ هذايا كمين للرابرات التوانسة اللي نساو القضية ونساو الشارع ونساو يحكيو على اللي قاسي فيه الشباب ونساو بيعان المخدرات قدام lycée ات ونساو اللي يصير في الكليات ونساو الدنيا الكل، وكبشوا في بعضهم، انت بيك، انت عليك، فهمت، انت برويطة وانا صاروخ، واسرائيل عنينا تقنبل وهو جايب زوز فروخ حرام منهم يكمبل. المهم باهي. انا ما كلاشيتش بسيكوام شخصيا، انا كلاشيت الرابرات الكل نتاع تونس باش يرجعوا للقضيه، اللي هي القضية شنو؟ اللي هي الشارع وقعنا والدنيا الكل، ويلزم تحارب على روحك وتحارب على حق ولادك نهار اخر، وانتم كبشتوا في الكاشيات والمحلات وكل غاديك. به، المهم، لا اله الا الله محمد رسول الله. انا قلت لكم انا كلاشيت الرابرات الكل. كيفاه؟ لا كرة على البار تعرفوا شكونو، لا ارجع للفار تعرفوا شكونو، لا تقول لي لا غار، الخ الخ الخ. المهم انا كلاشيت الرابرات الكل، واي واحد عنده الجرأة باش يتاكيني، انا متاكد اللي انا باش نحيه من الخدمه، ولاد حومته صغار باش يوليو ويضربوا فيه بالحجر، وباش نعمل له فوضى في حومته، وانا من انظر فقد اعذر. يعني نهزه للحد، نحط له ساق في تونس وساق في الجزائر، نعمل له حاجة خايبة ياسر، ما يلقاش وين يشكي لا في تونس لا في الجزائر. مريقلين. بالنسبة للفانات اللي تسب، بطبيعتي نعرفهم جيل نعرة، لا حشمة لا جارة، عادي عشيخة يتمصرف من قارة، génération تفركح تضرب له غيرك. وعليكم السلام.